أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من أسرار شرق أوسطية. كنا من الأول الذين تحدثوا عن سخوي 57 وعن الرقم 14 تحديدا في هذه الصفقة التي تجمع الجزائر إلى روسيا، انطلاقا من مصادر روسية وغير روسية. لكن اليوم هناك مستجد رئيس، أن الكل عاد إحياء هذا الخبر لسبب بسيط، هو أن الأمريكيين هم الذين أكدوا الخبر. الكل نقل من موقع روسي avia.pro، الكل نقل عن هذا الموقع، لكن نفس الموقع عندما الآن تنظرون أمامكم الفقرة فإنه يعود هو نفسه إلى بوليت راشا أو روسيا، نقلا عن النسخة الأمريكية ميليتري ووتش. إذا النسخة الأمريكية ميليتري ووتش التي نقلت عنها بوليت راشا أو روسيا، وآنذاك نقل افيا برو. يعني هذا هو النقل، هذا هو سلسلة النقل إلى المصدر. المصدر هو ميليتري ووتش النسخة الأمريكية، والأمريكيون هم الذين أكدوا أخيرا على هذا الاتفاق، وليس الأمر متعلقا بالروس كما يعتقد الجميع. أبدا لم يتحدث الروس عن هذا. المواقع الروسية نقلت عن النسخة الأمريكية لميليتري ووتش تماما كما يقول افيا برو الذي استندت إليه جميع إن لم نقل كل المصادر العربية. لكن هنا يطرح السؤال أولا عن 14 في الميليتوري نفسها ووتش أخطأت، ببساطة أخطأت لسبب واحد، لأنها ذكرت أن عموم الصفقة في حدود 2 مليار دولار. لنكن منتبهين قليلا، هناك رقم الوحدة، ثمن الواحدة من السخوي هي 80 مليون دولار، وبالنسبة للجزائر هي دائما عندها خصم ب10%، هذا معلوم. نحن نعتقد أن المسألة كانت صفقة 80 مليون للوحدة لثمن الوحدة، سيكون إذن 14 هي 1,180 مليون دولار. وفي حالة توقع المليارين فإننا أمام على الأقل إن كانت 14 في حدود غير تنافسية وغير تجارية، على أقل ما يمكن توقعه. وإن أخذنا على أن 80 ل14 سيكون الفارق ما بين السخوي التي بيعت إلى الجزائريين مضاف إليها 62 على الأقل 62 مليون دولار لكل واحدة، يعني أن كل واحدة ستكون بحوالي 142.8. هذا في حال إن كانت المليارين ل14. لكن حقيقة الأمر غير ذلك. لذلك فهناك خطأ في الأرقام، خطأ جسيم وقع فيه الموقع الأمريكي نفسه. فعندما أعطى الأرقام أعطى الصيغة للثمن. لذلك فإضافة 62 مليون دولار للطائرة الواحدة وهي أصلا تساوي 80 مليون دولار، فإن الأرقام هنا تختلط بشكل كبير وتصبح غامضة للغاية. أين وقع الخطأ؟ لأن عندما نقل من أسرار شرق أوسطية، عندما نقل الرقم من أسرار شرق أوسطية، لم ينتبهوا إلى شيء واحد، هو الإضافات التي كانت والتي أوضحناها في حينه. وكانت هناك صفقة أخرى من داخل المليارين، وليس المليارين لل14، هذه للعلم. ثانيا أنا بالنسبة للخصم تجاوز فيه، وأنا أؤكد هذه المعلومة، تجاوز فيه الروس لأول بلد أفريقي وعربي لديه هذه التقنية ب15%. 15%،
هو درجة الخصم التي سلمت للجزائريين. ثاني معلومة في هذا الإطار، سنجد على أن المشكل دائما سيكون هو المحرك. فالمحركات التي تطلبها الجزائر هي التي بدأت في 15 يوليوز 2019، يعني آخر تطور بالنسبة للمحرك الذي يشتغل على السخوي 30 وعلى غيرها. يعني المشكلة في السخوي 57 أن محركها هو الذي يشتغل في السخوي 30 أيضا، فهو غير مطور، كل شيء مطور فيها إلا المحرك. لكن هذه اللعبة التي حاول الأتراك أن يتجاوزوها بالنسبة لجيلهم الخامس، هنا يطرح السؤال عن آخر تحديث وقع في يوليوز، في 12 يوليوز تحديدا من عام 2019. حدث أن بالنسبة للمحرك أصبح أكثر فعالية، وهي النسخة التي هي الموجهة إلى الجزائر. قضية التشكيك في عدم وصول السخوي 57 إلى الجزائر، هذا مجال ليس فيه أي نقاش. فالتعاقد، المصدر الأمريكي يؤكد قضية التعاقد، لكنه عندما قال بأن الصفقة فيها 2 مليارين لم ينتبه إلى أن يضيف أن هناك إضافات داخل العقد الواحد، يعني أن هناك تفاصيل في هذا العقد نفسه الموجهة إلى السخوي. فهو حسب الحاجيات الجزائر للجيل الخامس في انتظار السادس. هناك تفكير في الجيل السادس أيضا، وهذا هو العنوان الذي كان في الاتفاقية، البروتوكول تحديدا، ليس اتفاقية حتى نكون دقيقين جدا. إذا السخوي 57 هي 14 منها، أي أننا أمام السرب كامل سيتجه إلى الجزائر. أصلا الآن في 11، لأن السلسلة أكملت على 17، أخذ منها الجيش الروسي حوالي 5، وهناك لا زال إلى الآن لا زال الجيش الروسي يطلب هذا الطراز. لذلك فهناك 11، واحتمال أن تكون 12 بمثابة السرب لتنتقل إلى الجزائر، هذا واضح جدا. لكن لماذا ميليتري ووتش الآن قالت بوجود هذا الاتفاق؟ لأنه بعد تأكيد الاتفاق الآن في الكرملين وقع على الاتفاق، ولا وقع على اتفاقية التسليم، على بروتوكول التسليم. هنا الأمريكي لا يهتمون أبدا للتوقيعات من أجل أخذ صناعة هي لا زال في إطار التطوير إلى آخره. لكن عندما تقترب الصفقة من الإنجاز وتحقق أن تكون 57 في الجزائر، هنا الأمريكيون ظهروا وأعلنوا أن وزير الدفاع الجزائري، وهذه لأهداف سياسية. لماذا قيل تحديدا وزير الدفاع الجزائري وهو معلوم أنه هو الرئيس تبون؟ فلماذا ذكر وزير الدفاع الجزائري؟ لسبب بسيط جدا، هو أن الاتفاقية، أن هناك اتفاقية داخل الأجهزة من أجل تولية الجنرال شنقريحة وزارة الدفاع. هذا مؤكد منه مستقبلا نتيجة التطورات الأخيرة، فستحول وزارة الدفاع، وأن يكون وزير الدفاع نفسه هو رئيس الأركان، رغم أنه لا زال بالنيابة. على كل حال، هل هو بالنيابة؟ هل هو الآن رئيس أركان؟ هذا كلام يخص الجزائريين. الذي يهمني هو علاقة الدول بالعالم العربي، وليس علاقة الدول العربية بالعربية. أنا المهم عندي في كل أسرار الشرق الأوسطية هي السياسة الغربية والشرقية الروسية وغيرها والصينية في علاقتها بالعالم العربي أو بإحدى دوله، ولا أهتم إلى ما بين الدول.
ما بين الدول العربية، لأن هذا نتمناه أن يكون دائما جيدا وفي أحسن حال، وهذا لا يحتاج إلى درس لأن الكل يعرف هذه التفاصيل. فالذي يهمني هو هذه التدقيقات في علاقة العالم العربي بالقوى الخارجية ومؤامراتها باتجاه هذه الكتلة العربية في هذا العالم العربي والشرق الأوسط عموما. إذن هذا للتنبيه لماذا يكون النقاش في بعض المواضيع وليس في بعضها، لأن الأهم عندي هو التدخل الخارجي في شؤون العالم العربي. هذه زاوية. الزاوية الأخرى التي يمكن ضبطها أيضا هو أن الأمريكيين متخوفون من سو 57 لشيء هام جدا. هو بالنسبة لأسبر ووزير الدفاع عندما زار الجزائر كان مهما لديه هو خفض التأثير الروسي الصيني على المنطقة وفي أفريقيا وخصوصا في الجزائر والمغرب العربي، أو إيزنشتات بتعبيرهم هم. وإيزنشتات لا تشمل موريتانيا أو ليبيا، تشمل تونس الجزائر والمغرب. هذا الخط يسمونه مبادرة إيزنشتات، ولا زال إلى اليوم في الأدبيات يناقش إيزنشتات ويرمز إليها. وبالتالي فالمهم هو تونس الجزائر المغرب. وهذا المحور لا يريد الفرنسي وبإجماع بريطاني، وأيضا إسبانيا التي هي جار، وبريطانيا لأنها في جبل طارق، والأمريكيين لأنهم في أفريكوم، وأفريكوم بعيدة كل البعد عن قيادة في إيزنشتات أو في محور إيزنشتات. وبالتالي أصبح الأمر متعلق بالأساس بهذه المنطقة وحساسيتها. لقد زار إسبر وكانت شراكة بحرية، ولمن سأل عن المرجع في الشراكة البحرية فهو البنتاغون نفسه. لذلك فقد نقل هذا عن مقال البنتاغون، نشرنا كامل مقتطفاته. هذه ليست تغطية لجريدة، إنما تغطية لموقع البنتاغون نفسه وأفريكوم تحديدا. إذن هذه زاوية رئيسة للقول على أن السخوي 57 تثير الأمريكيين. أهم شيء هو هذه الإثارة العالية. كان إسبر هناك بعد أن كان مسؤول روسي قد زار الجزائر واتفق على السخوي في التوقيت الذي ستصل إليه. لقد حدد حتى التاريخ الذي ستصل إليه، وأيضا بالنسبة أيضا للتركيب الذي حدث للميج 29 في وهران وغير ذلك. هذه التطورات هي التي تزعج الأمريكيين، ويؤكد الأمريكيون حسب مخابراتهم، وميليتري واتش هو من أقرب المواقع إلى المخابرات الأمريكية. لقد تأكد الآن أن إمكانية وصول السخوي إلى الجزائر أصبح إما بوحدات لم تكتمل بعد الكتيبة، وإما أن الأمر متعلق بالوصول إلى 14. نحن نؤكد على أن السخوي الآن في الجزائر على أساس المناورات والتدريبات، ولكن بشكل رسمي ستكون قريبا جدا. هي في حدود 7 أسابيع أو في هذه الحدود تحديدا، وهو الذي نقل إلى ميليتري واتش، لكن تحفظت عن هذه المعلومات التي ننشرها الآن. هذه المعلومات كلها توصل بها الصحفي الذي كتب هذا المقال، ونحن نكشف ما تبقى من أسرار ومعلومات بهذا الخصوص، لأن موسكو نفسها تقول على أن وصول الدفعة الأولى، وهناك احتمال كبير أن تكون دفعة ثانية، وفي هذه الحالة ستكون بحوالي 25-24 بالسرب 12-12. وهذا هو المتوقع بالنسبة للأدبيات الروسية، وللتأكيد على أن الأمريكيين يتابعون عن كثب السخوي 57. شكرا جزيلا وإلى اللقاء.